شروقي، معيدي، كردي، ناصرية، مصلاوي، محافظات وإلى آخره. طبعا إذا هسه أحد مو عراقي يسمع الصوتية ما حيفتهم شنو المهين بأنك تصيح الشخص باسم منطقة معينة، وأني راح أفهمك. كردي معناها شخص غبي، وهي منسوبة للأكراد، طبعا هذا الشيء مو صحيح تماما. مصلاوي معناها شخص بخيل، وهي منسوبة لأهل الموصل، وهذا الشيء مو صحيح تماما. ناصرية معناها شخص خبيث، وهي منسوبة لأهل الناصرية بالعراق، طبعا هذا الشيء مو صحيح تماما. محافظات ومعناها شخص جاهل لأن جاي من محافظات مختلفة مو من العاصمة، وهذا الشيء مو صحيح همينه. لا تقول لي انك عمرك ما شايف واحد جاهل من بغداد لو من البصرة، او بخيل من البصرة او من الانبار، او خبيث من سامرة. موقعك الجغرافي ابد ما يحدد مستوى ذكائك او ثقافتك او كرمك او طيبتك. الموضوع اعمق من هاي السطحية اللي انتم تحجون بيها، لذلك اتمنى انكم تعوفون سالفة المناطق هاي، لان ترى كلش مو حلوة.